أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الأسماء يا رحمن يا رحيم يا رب يا رحمن يا رب. إنا كل شيء خلقناه بقدر. يا سلام، سلم. بارك الله فيك. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله يا رب، يا الله، يا الله. ايوه يا سلام، سلم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. الله الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله الله. نعم. الله الله الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. الله الله الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. يا رحمن. الله يا رحمن، يا رحمن. يا سلام، سلم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الله ما شاء الله. يا عيني يا عيني يا عيني. صدق الله العلي العظيم. الله